أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفاتحة مكية. اسم سابقات القرآن. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سورة البقرة مدنية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم ارحمنا بترك المعاصي وذنبا أبقيتنا وارحمنا نتكلف ما لا يعنينا وارزقنا حسن النظر فيما يرضيك عنا يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا تلاوة القرآن آناء الليل وآناء النهار. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وسلطان عظمك. اللهم إنا نسألك باسمك الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك بموجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم إنا نعوذ بك من لا ينفع القلب لا ينشأ دعوة لا يستجاب لها. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. شکریہ اس ذات کا کرتے ہیں ہم ہر دم ادا. حفظ قرآن کی سعادت کا شرف جس نے ہمیں بخشا. شکریہ اس رحمان کا کرتے ہیں ہم ہر دم ادا. حفظ قرآن کی سعادت کا شرف جس نے ہمیں بخشا. 10 عزیزوں کی سفارش کا ہمیں مجدہ ملا. اس سے بڑھ کر حفظ قرآن کا بھلا ہوگا کیا صلہ. 10 عزیزوں کی سفارش کا ہمیں مجدہ ملا. اس سے بڑھ کر حفظ قرآن کا بھلا ہوگا کیا صلہ.